صباح الخير عليكم les jeunes تاعنا، النساء ولا بنات اللي راه يشوف la vidéo هذي. ما انا صبحت داوي النوت، راه 12:30 داوي النوت، داقيله الوحدة، ما على بالي 12:30 الوحدة c'est كيف كيف. باه نوت ندير la vidéo هذي. حبيت نتزوج، حبيت نحوس على راجل، باغية نتزوج، والله راني باغية نتزوج au fond du cœur والله. voilà، انايا انسانه عاديه، ما عندي، مانيش كيما هذيك اللي عندها passeport احمر، انا عندي carte nationale ولا عندي سمانه mais خدمت على carte nationale parce que كنت نمشي هكذاك. عندي 28 عام، ونطلب من الشبيبة ولا الشيوخ ولا اللي راح يشوف la vidéo هذا يشوف لي شيخ، باباه، جدو، هو الا عنده 40 سنة تاني معليش، ما عنديش مشكل، surtout نتزوج. انا والله باغية نتزوج، قلت لكم باغية نتزوج، مانيش باغية نلعب ولا نتمسخر ولا. وخطبوني، ماشي نقول ما خطبونيش، خطبوني هادو توانسة، هادو مراركه، السعوديه، دبي، partout partout. بصح انا نبغي وليد بلادي، وليد بلادي لا موت عليه، والله لا موت عليه، نفنى عليه. وحبيت ندير la vidéo هذه تاع هذا وين نط من الرقاد، هاو كي راني دايرة، هاو كي راني دايرة، هاو شعري، هاو شعري، زعما راني شوية blonde، شوية blonde، زعما شي blonde هذيك تاع العين زروقه، هاكا تشوفوا les cernes، parce que انا ما نرقدش ولا نبغي لي يديني هكا، parce que كي نوض عليه الصباح هكا ما يخلعش، ما يقولش خدعتيني ولا. انا ها وها باش نرقد، انا عندي كي من هذه عجبتني، هادي نشتي نموت نرقد بها، ما نرقدش بال nuisette انا. هادي مستوره، mais كي نتعرف لي خاطر بات نتقلب انا في الليل، بات نتقلب، ما نقدرش نشد فرد بلاصة. عندي في ال bleu، عندي في الغوج، عندي في ال jaune، عندي في ال vert، عندي والله لا عندي حتى بال brodé من هنا، عندي غير هما. وباش نزيد نصارحكم تاني، كراني ما نرقدش في الليل، انا نحب نصارح direct، يعني هكا نوض، هكا نوض وحتى العشية خلاص باش نعذر روحي، هكا كي نعذر روحي راني شابه، والله راني شابه. بصح حبيت نقول نزيد نصارح باللي انا نرقد ب سمحولي راح طاح. انا نرقد بهذا، لا والله لاني نرقد بيه، هذا تيخطيني، هذا ما نرقدش، واللي يجي يديني لازم يجيب لي هذا، sinon ما يشقاش باش كي نرقد. وانا في الليل ساعات تنوض لي واحد الحالة، نوضي شوية تنوض ديك الطيقوق تاعنا، راك تعرف مشاكل، وتعقدنا ملي كنا صغار حنا. تعرف الشعب الجزائري كان يعاني ملي كان صغيرة، putain هذه باينة. باهيتو كي تنوض لي ديك الحالة تاع الليل يعطيني زوج صفعات voilà ونتريقلت، ورانا نضحكو، رانا نلعبو، رانا عايشين la belle vie. ونبغي تكون عنده l'auto، l'auto اللي شتي R4، R4 تحبس نوض نطبع انا وياه normal، طبع انا وياه l'essentiel ربع روط، ربع روط، parce que نلقاوها في صوالح بزاف. واللي يهمو الامر، ما نقدرش نعطيكم ال numéro تاعي parce que عطيت ال numéro تاعي بزاف تمسخروا بيا بزاف. وحليت سكايب ثاني، درت سكايب و سكايب يشوفوا يقولوا كي شابه ويجيو يخطبوا، ما على باليش وشي، ومن بعد يبداو يقولك بعثي لنا التصويره، بعثي لنا لبسه سروال، بعثي لنا لبسه. وانا ما نلبسش سروال، انا نلبس هكذا، انا نلبس هكا، نلبس سروال. ورحت الحفافه دارت لي شعري هكذايا وخليته، ها طاحت la racine، خليته parce que ما لقيتش راجل sérieux. وماذا بكم اللي همو الامر يتصل بال هذه اللي راح تحط الفيديو، هذه la page راح تحط الفيديو، يخلي لي parce que راني نقرا commentaires، راني حلي وليد خالي فيسبوك، وهي قلت والله لا ندير لا كتب المكتوب ولقيت normal، نحوش على انوش وما لبسوش وباعوش، يعني ما عندي والو. كوزينه راني خدمتها على طواليت. ما نكذبش نقول الصراحة. انا حتى اللي عايشني في قيطونه ما عنديش souci نتزوج، sans souci ندير carnet bleu، هذاك ال bleu، هذاك دفتر العائلي، هذاك اللي بغيتو انا، هذاك اللي بغيتو ولا هذاك اللي بغيتو. واللي يهمو الامر، انا عندي 28 سنة، وباغي نقول لكم، وعلى بالي تقولوا دي ماشي من الغرب، دي من الشرق، دي من الشمال، دي من الجنوب. انا راني من partout، انا partout، اما من وهران تلمسان، من Alger، من سطيف، من قسنطينه، partout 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 partout. يعني يتعرفوا تاع الخيام، هذوك الخيام ظلوا الاخر. دوك انا جيت كي ندير la vidéo هذه، هاني وقفت حدا الحيط تاع جارتنا هنا، واحد الخيمة كنا ناصبين. ما نقولكمش فيش من بلاصة parce que تجيو لعندي، وانا ما نحبش الراجل يشوفني direct. نحب حتى كي يجي يخطبني يشوف لي pâte à pâtisserie ولا tarte وهذوك الحكايات اللي على بالكم. voilà، واللي يهمو الامر، هاني انا كي دايرة، هاني نقرا les commentaires اللي سارقه الويفي مع جارنا. معليش، قال لي سماح في خاطر كنتي باغي تتزوجي، باغي نتزوج. voilà، هذه هي انا. من فضلكم كونوا sérieux. اللي يهمو الامر، راني نقرا commentaire ونقول لكم دعوة الخير قدامكم. bye bye، على السلامة. الشعب الجزائري والله لا يموت عليه. بوسه بوسه، bye.